القهوة أو كأس الشيطان أو النبيذ الحلال كلها أسماء لأشهر مشروب حول العالم، وهو كذلك المشروب المفضل لأغلب سكان العالم، حيث يبدأ الكثيرون صباحهم بشرب كوب من هذا المشروب السحري. ويستهلك البشر ما مقداره 400 مليار كوب من القهوة سنويا، وهذا رقم ضخم ومثير. ما هو السر وراء هذا المشروب العجيب؟ أهلا بكم في قناة أن تعلم أكثر. معكم أحمد، وفي هذه الحلقة سوف نتحدث عن القهوة، الشراب السحري، فتابعونا. التعريف بالقهوة هي كلمة عربية، وهي كانت نوع من أنواع الخمور قديما، وسميت بذلك لأنها كالخمر تقهي عن الطعام، أي تجعلك تكرهه. القهوة مشروب يعد من بذور البن المحمصة، وينمو في أكثر من 70 بلدا حول العالم، خصوصا في المناطق الاستوائية في أمريكا الشمالية والجنوبية وجنوب شرق آسيا وشبه القارة الهندية وأفريقيا. ويقال أن البن الأخضر هو ثاني أكثر السلع تداولا في العالم بعد النفط الخام، ونظرا لاحتوائها على الكافيين يمكن أن يكون للقهوة تأثير منبه للبشر. تعتبر الجمهورية اليمنية من أوائل الدول التي زرعت البن وصدرته للعالم، بدليل أن القهوة التي يطلق عليها أرابيكا أو القهوة العربية مصدرها اليمن. كما أن أهم وأفخر أنواع القهوة هي الموكا، وهي تحريف من قهوة المخا نسبة إلى الميناء اليمني الشهير المخا، ويعتبر ميناء المخا الأول الذي انطلقت منه سفن تجارة وتصدير البن إلى أوروبا وباقي أنحاء العالم. يشتهر البن اليمني بمذاقه الخاص وطعمه الفريد الذي يختلف عن أنواع البن الأخرى التي تزرع وتنتج في بلدان العالم الأخرى. زراعة القهوة. إن الطريقة التقليدية لزراعة القهوة هي وضع 20 بذرة في كل حفرة في بداية موسم الأمطار. تفقد هذه الطريقة حوالي 50% من البذور، أما النصف المتبقي لا يتلف وينمو. ولكن هناك طريقة برازيلية أكثر فعالية لزراعة القهوة، وهي أن توضع الشتلات في حاضنة حتى تنمو في الخارج لمدة تصل إلى 12 شهرا. ومن بين الأنواع الرئيسية للقهوة القهوة العربية، كذلك قهوة روبوستا، والتي تميل إلى المرارة وأقل نكهة، ولكن هيئتها أفضل من العربية. ولهذه الأسباب فإن نحو 3/4 القهوة المزروعة عالميا هي القهوة العربية. بالإضافة إلى ذلك تحتوي سلالات روبوستا أيضا على حوالي 40 إلى 50% كافيين أكثر من قهوة أرابيكا، ولهذا السبب يتم استخدامها كبديل غير مكلف للقهوة العربية. بالعديد من خلطات القهوة التجارية تستخدم بذور الروبوستا ذات النوعية الجيدة في خلطة الإسبريسو الإيطالية التقليدية لتقديم طعم قوي مع أفضل رغوة على الوجه. حقائق قد لا تعرفها عن القهوة: إن التأثيرات الصحية للقهوة عديدة وواسعة جدا، وعلى العكس مما سمعه البعض من تأثيرات سلبية، فللقهوة العديد من الفوائد التي قد لا يعرفها الكثيرون. ومن أهمها أن القهوة تعد مضادا طبيعيا للأكسدة، بالتالي فهي تعمل على تخليص الجسم من المواد الضارة والسامة. وفيما يلي حقائق قد لا تعرفها عن القهوة، ومنها: يتم الحصول على مضادات الأكسدة من القهوة أكثر بكثير من الفواكه والخضروات بالنظام الغذائي الشرقي. تعد القهوة المشروب المنبه الأكثر استخداما حول العالم، متفوقا بذلك على المشروبات الغازية والشاي، على الرغم من وجود الكافيين فيها. يحتوي الكوب المتوسط من القهوة من 90 إلى 100 ميكروغرام من الكافيين. تقل نسبة الإصابة بالاكتئاب وأمراض الكبد عند الأشخاص الذين يشربون القهوة باستمرار. تزيد القهوة من عمليات الأيض بنسبة تتراوح ما بين 3 إلى 11%، مما يساعد في عملية حرق الدهون وإعطاء طاقة للجسم. تزيد القهوة من نسب هرمون الأدرينالين بالجسم، مما يحسن من أدائه بشكل عام. أضرار القهوة. تعد القهوة غالبا آمنة للبالغين والأصحاء عند شربها بكميات معتدلة، ولكن الإكثار منها أو شرب ما يعادل 4 أو 5 أكواب يوميا أو ما يساوي 400 ملغ من الكافيين قد يسبب الأرق وعدم الراحة والعصبية واضطراب المعدة، وكذلك الإعياء والتقيؤ والغثيان، وزيادة معدل ضربات القلب ومعدل التنفس. ولذلك يمكن القول أنه من المحتمل عدم أمان القهوة عند شربها بما يزيد عن 4 أكواب.
ولفترات زمنية طويلة، إذ يمكن لذلك أن يسبب الصداع والقلق وطنينا في الأذن والهياج وعدم انتظام ضربات القلب. بالإضافة إلى ذلك فإن شرب ما يزيد عن 6 أكواب من القهوة يوميا قد يسبب تسمم الكافيين التي تتمثل أعراضه بالقلق والهيجان، كما أن زيادة شرب الكافيين يؤدي إلى زيادة الحاجة إلى شرب المزيد من القهوة والاعتماد عليها والإصابة بأعراض الانسحاب عند التوقف المفاجئ عن شربها. القهوة وعلاقتها بالاقتصاد. يعتمد 25 مليونا من المنتجين البسطاء حول العالم على القهوة في عيشهم، خصوصا في البرازيل حيث ينتج فيها حوالي ثلث القهوة الموجودة في العالم كله، حيث كانت البرازيل أكبر المصدرين للقهوة في سبتمبر من العام 2017. في عام 2009 كانت البرازيل الرائدة عالميا في إنتاج القهوة الخضراء، تليها فيتنام وإندونيسيا وكولومبيا وأثيوبيا. وتزرع حبوب البن العربية في أمريكا اللاتينية أو شرق أفريقيا أو شبه الجزيرة العربية أو آسيا. تزرع حبوب بن الروبوستا في غرب ووسط أفريقيا وفي جميع أنحاء جنوب شرق آسيا وإلى حد ما في البرازيل. نستطيع عادة تمييز حبة البن من مختلف البلدان أو المناطق باختلاف نكهتها أو رائحتها أو شكلها أو حموضتها، ولا تعتمد صفات النكهة فقط على المنطقة التي زرعت فيها القهوة، بل أيضا على الأنواع الفرعية والوراثية وطريقة معالجتها. ويعرف التنوع في حبوب البن عادة بالمنطقة التي زرعت فيها، مثل حبوب بن كولومبيا وحبوب بن كونا من جزيرة جاوا. ختاما، ما نوع القهوة التي تفضل شربها؟ شاركونا تعليقاتكم أسفل المقطع. وإن أعجبت بالمحتوى نرجو منك الضغط على زر الاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد ومفيد، ونشر المقطع لدى وسائل التواصل الاجتماعي.